بسم الله الرحمن الرحيم. قراءة معلقة امرئ القيس. قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللوى بين الدخول فحوملي. فتوضح فالمقرات لم يعفر اسمها، لما نسجتها من جنوب وشمألي. ترى بعر الأرآم في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفلي. كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف هنظلي. وقوفا بها صحبي علي مطيهم، يقولون لا تهلك أسا وتجملي. وإن شفائي عبرة مهراقة، فهل عند رسم دارس من مؤولي؟ كدأبك من أم الحويرث قبلها، وجارتها أم الرباب بمأسلي. ففاضت دموع العين مني صبابة على النحر حتى بل دمعي محملي. ألا رب يوم لك منهن صالح، ولا سيما يوم بدارة تلجني. ويوم أقرت للأذار مطيتي، فيا عجبا من رحلها المتحمل. يظل الأذار يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتلي. ويوم دخلت الخدرة خدرة عنيزة، فقالت لك الويلات إنك مرجلي. تقول وقد مال الغبيط بنا معا، أقرت بعيري يا امرأة القيس فانزلي. فقلت لها سيري وأرخي زمامه، ولا تبعديني من جناك المعلل. فمثلك حبلى قد ترقت ومردعا، فألحيتها عن ذي تمائم مغيلي. إذا ما بكى من خلفها انحرفت له بشق، وشق عندنا لم يحولي. ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تحللي. أفاطم مهلا بعد هذا التدلل؟ وإن كنت قد أزمعت سرمي فأجملي. وإن كنت قد ساءتك مني خليقة، فسلني ثيابي من ثيابك تنسلي. أغرك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمر القلب يفعلي. وما ذرفت عيناك إلا لتقدحي بسحميك في أعشار قلب مقتلي. وبيضة خدر لا يرام خباؤها، تمتعت من لهو بها غير معجلي. تجاوزت أهراسا وأهوال معشر، علي حراس لو يشرون مقتلي. إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل. فجئت وقد ندت لنوم ثيابها لدى ستر إلا لبسة المتفضل. فقالت يمين الله ما لك حيلة، وما إن أرى عنك العماية تنجلي. خرجت بها تمشي تجر وراءنا على أثرينا ذيل مرط مرحل. فلما أجزنا ساحة الحي وانتهى بنا بطن حقف ذي ركام أقنكلي. إذا التفتت نحوي تضوع ريحها نسيم الصبا، جاءت بري القرنفلي. إذا قلت هاتي نوليني تمايلت علي هضيم الكشح ري المخلخلي. مهفهفة بيضاء غير مفادة، ترائبها مقصولة كالسجنجلي. كبكر المقانات البياض بسفرة، غذاها نمير الماء غير المحلل. تسد وتبدي عن أسير وتتقي بناظرة من وحش وجرة مطفلي. وجيد كجيد الرئم ليس بفاحش، إذا هي نصته ولا بمعتلي. وفرع يغشي المتن أسود فاحم، أثيث كقنو النخلة المتأثكلي. غدائره مستسرات إلى العلا، تضل المدارة في مثنى ومرسلي. وكشح لطيف كالجديل المخصر، وساق كأنبوب السقي المذللي. تعطو برخص غير شثن كأنه أساريع ذبي أو مساويك إسحلي. تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارة ممسى راهب متبتلي. وتضحي فطيت المسك فوق فراشها، نأم الضحى لم تنتطق أن تفضلي. إلى مثلها يرنو الحليم صبابة إذا ما اسبكرت بين درع ومجولي. تسلت عمايات الرجال عن السبا،
وليس سبايا عن هواها بمنزلي. ألا رب خصم فيك ألوى رددته، نصيح على تعذاله غير مؤتلي. وليل كموج البحر أرخى سدوله، علي بأنواع الحموم ليبتلي. فقلت له لما تمطى بجوزه وأردف أعجازا وناء بكلكلي: أنا أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح وما الإصباح فيك بأمثلي. فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شدت بيذبلي. كأن ثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى سم جندلي. وقد اغتدي والطير في وكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكلي. مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. كميت يزل اللبد عن حال متنه كما زلت الصفواء بالمتنزل. مسح إذا ما السابحات على الونا أثرن غبارا بالكديد المركل. على الأقب جياش كأن اهتزامه إذا جاش فيه حميه غيم مرجلي. يطير الغلام الخف عن سهواته ويلوي بأثواب العنيف المثقل. درير كخذروف الوليد أمره تقلب كفيه بخيط موصلي. له أيطلا ظبي وساقا نعامة وإرخاء سرحان وتقريب تفتلي. كأن على الكتفين منه إذا انتهى مدى كعروس أو صرية هنضلي. وبات عليه سرجه ولجامه وبات بأيني قائما غير مرسلي. فعن لنا سرب كأن نعاجه أدار دوار في الملاء المذيل. فأدبرنا كالجزع المفصل بينه بجيد معم في العشيرة مخولي. فألحقنا بالهاديات ودونه جواحرها في صرة لم تزيلي. فعادا عداء بين ثور ونعجة دراكا ولم ينضح بماء فيغسلي. فظلت تحات اللحم من بين منضج صفيف شواء أو قدير معجلي. ورحنا وراح الطرف ينفض رأسه متى ما ترقى العين فيه تسهلي. كأن دماء الهاديات بنهره أصارة حناء بشيب مرجلي. وأنت إذا استدبرته سد فرجه بضاف فويق الأرض ليس بأعزلي. أحارى ترى برقا كأن وميضه كلمع اليدين في حبي مكللي. يضيء سناه أو مصابيح راهب أهان الصليط في الذبال المفتلي. قعدت له وصحبتي بين حامر وبين إكام بعدما متأملي. كأن طمية المجيمر غدوة من السيل والغثاء فلكة مغزلي. كأن أبانا في أفانين ودقه كبير أناس في بجاد مزملي. وألقى بصحراء الغبيت بعاءه نزول اليمان ذي العياب المخولي. كأن سباعا فيه غرقى غدية بأرجائه القصوى أنا بيش عنسلي. على قتن بالشيم أيمن صوبه وأيسره على الستار فيذبلي. وألقى بييسان مع الليل بركه فأنزل منه العصم من كل منزلي.